الله يساعدك مولاي. شنو احسن نوعية هنا؟ هاي الجوة. هاي الجوة؟ الله يساعدك مولاي. ابو بنين شلونك؟ شلون صحتك؟ شلونك؟ اقول لك عين شنو اسعار هنا المبردات؟ هاي ها برفاب اصلي هذا بيش؟ وهذا؟ هاي هم برفاب اصلي بس اقل من عندها، هاي 200 لا السعر 175. 175 وسط، وذيك العادية 125. هاي 125 ايراني بس شنو عادي. زين يعني زيت برد؟ ايرانية. وقاصده. 125. مو مال هنا مال الحي الصناعي. ها وهاي الوقت نفسها. نفس هاي 175. ها لا احنا شو نريد؟ هاك اللي عندنا 125. اي هاي شوفن، احسب لي اياهن ذني. 125 طوني. 125. ونريد لنا مبرده العائلة 6 نفرات قاعدين فوق بالطابق الثاني. عنده مرضى ضغطيه ووضعيته تعبانة. ها عيني هاي بعد بدون فحص نحملها مو؟ يلا يلا خلي نحملها.